بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي الكرام، أسعد الله أوقاتكم وطبتم وأطاب الله أيامكم. منذ أيام وأنا بدأت أتحدث معكم بخصوص تعلم اللغة العربية. في المقطع السابق أنا تحدثت معكم وقلت لكم أنني تعلمت اللغة العربية وأنا أسكن في باكستان، يعني ما سافرت إلى البلاد العربية لأجل تعلم اللغة العربية. فكيف صار هذا؟ وأنا قلت لكم إذا أنتم تريدون أن تتعلموا اللغة العربية أفضل مما تعلمت أنا، فأنتم اسألوني وأنا أجيبكم. فبعض الإخوة راسلوني وقالوا لي أنت كيف تعلمت اللغة العربية؟ وطبعا ذلك المقطع ما وصل إلى عدد كبير من المشاهدين، وسبب ذلك عدم وضوح الصورة. الصورة عادة في مقاطعي لا تكون واضحة. السبب الأول أنني أستعمل كاميرا الجوال، والسبب الثاني عادة أسجل المقاطع إما ليلا وإما صباحا، لأن في النهار أنا عادة أكون في المدرسة التي أنا أدرس فيها. فصباحا قبيل يعني خروجي إلى المدرسة، أولا أنا آتي على الشاشة أمامكم وأتحدث قليلا ثم أخرج، فلذلك يكون في ذلك الوقت ظلاما، وخاصة يعني بالذات في الغرفة تكون مظلمة في ذلك الوقت، لذلك يعني الصورة لا تكون واضحة. اليوم ماذا فعلت؟ اليوم أنا صعدت سطح البيت وجلست قبيل المغرب، بعد العصر قبيل المغرب جلست هنا لأتحدث معكم يعني بوضوح تماما. هو صحيح أن الخلفية ليست جيدة، هذه الخلفية، الجدار الذي ترونه هو يمكن لا يكون مناسبا للتصوير، ولكن صورتي على الأقل تكون واضحة. وأنا مشكلتي الكبيرة أن صورتي لا تأتي جيدة، لا أدري ما سبب ذلك. المهم، في المقطع أنا تكلمت معكم أنني تعلمت اللغة العربية وأنا في باكستان، ما سافرت إلى أي بلد لتعلم اللغة العربية. طيب كيف تعلمتها وأنا في باكستان؟ أنا لا أختلف عنكم بكثير. أنا إذن درست في مدرسة تسمى مدرسة حليمية، الواقعة في إقليم خيبر بختونخوا، درة بيزو. طيب، مدرسة عريقة وأصيلة وما شاء الله لها خدمات وجهود. الأساتذة جزاهم الله خيرا والله يتقبل منهم جهودهم، يجتهدون. وقبل ذلك أنا درست في عدة مدارس، وسأذكر إن شاء الله أسماءها في مقاطع أخرى. فالمهم أنا تعلمت هناك يعني الدراسة الدينية، ولكن طبعا مثلكم ومثل المشاهدين الكرام من علماء باكستان ومتخرجي مدارس الدينية مثلكم ما كنت أقدر على التكلم بالعربية. ثم ماذا فعلت؟ الله تعالى يسر لي وأرشدني إلى مدرسة معروفة جدا مهتمة بتعليم اللغة العربية، وهي لا يخفى على أي أحد اسمها في باكستان، اسم المدرسة مدرسة ابن عباس. الله تعالى وصلني إلى الأساتذة الأجلاء الكرام، فضيلة الشيخ موسى الشهابي حفظه الله ورعاه، وفضيلة الشيخ عبد المعز التونسي حفظه الله ورعاه. الله تعالى استخدم هذين الشيخين استخداما عجيبا، استعملهما في نشر اللغة العربية في باكستان. فبفضل جهودهما الله تعالى يعني وفق طلاب المدارس الدينية، العلماء المتخرجون، ويعني عدد كبير آلاف من الطلبة الذين تعلموا على أيديهم اللغة العربية. فالله تعالى استعمل هذين الشيخين، وطبعا هذه الفكرة، فكرة نشر العربية، تبناها الفقيد الراحل فضيلة الشيخ الدكتور أمجد رحمه الله رحمة واسعة، الذي توفاه الله قبل أيام. فنسأل الله أن يغفر له ويرحمه ويسكنه جناته جنات الخلد والنعيم.
هو ما كان يألو أي جهد في سبيل نشر اللغة العربية، حتى جاء بأستاذين جليلين، والحمد لله منذ سنوات هذا قسم التخصص للغة العربية هذا يعني في تطور مستمر، كل سنة العدد يزداد. جيد. فالله تعالى استخدم هذين الشيخين. أنا أرجو من طلاب العلم الذين يدرسون في المدارس الدينية وهم في الصفوف الأخيرة أن يتفرغوا ويأتوا إلى مدرسة ابن عباس ليتعلموا اللغة العربية. هذه الأيام عندنا عدد المشاركين في قسم التخصص قرابة 580 طالبا، فالله تعالى يعني نسأله أن يوفقنا لكل خير. أنتم تستطيعون أن تتعلموا اللغة العربية أفضل مما تعلمت، وأنا أذكر دائما أن لغتي يمكن لا تكون قوية، وأنا لا أكون قويا في التخاطب وفي التكلم وفي المحادثة، ولكن أنت بإمكانك أن تأتي وتتعلم اللغة العربية بلهجة قوية ويعني بأدب قوي. فلذلك وهذا طبعا لا يصعب عليك تعلمها. لماذا؟ لأنك درست عدة سنوات نحو اللغة العربية وصرفها وأدبها، كل هذا أنت تعلمت. الشيء الذي ينقصك الآن هو فقط التكلم باللغة العربية. فأنا أرجو من كل سامع في داخل البلد أن يستغل هذه الفرصة ويتعلم اللغة العربية أفضل مما تعلمتها أنا. فبارك الله فيكم وجزاكم الله خير.